السلام عليكم، اهلا وسهلا بكم خاوتي الزينين، خاوتي العزاز، كالعادة والمعتاد في قناتكم سليم ديزاد في فيديو نكت جديد، نتمنى انه يعجبكم. يا درا واش حوالكم، واش اخباركم خاوتي الزينين، خاوتي العزاز، واش مدايرين فيها مع الحمان هذا؟ اسمحوا لي بالبزاف لانه طولت عليكم، عندي واحد 5 ايام ولا 6 ايام ما شاركتش فيديو. راكم تعرفوا الحمان، زيد الخدمة، زيد الظروف، زيد القلقه نتاع المنتخب الوطني، المزية ربحنا. المهم مبروك علينا، والعاقبة للنمسا ان شاء الله نغلبوها ونتاهلوا للدور 32 ان شاء الله ونزيدوا نفرحوا. المهم ما نطيحوش مع الاسبان، لانه كان تاهلنا في المركز الثاني رانا راح نطيحوا مع اسبانيا officiel. المهم نبداو على بركة الله، نعلقوا لكم على شوية فوتوات. في الصورة هذه قال لك يقول لها رجلها بالك نروحوا البحر، هذه حالتها هي وولادها. وهنايا قال لك كي تشري basket جديدة تلقى فيها تيزانة bonus. صح من كنا صغار كنا حاطينها كيس تاع تيزانة. في الصورة هذه قال لك الواحد توحش يسلخ روحه، يعني توحش يبرونزي، توحش يتبحر. مع السخانة هذه ما كانش مش حاب يتبحر. تزوجها تحسن الطبخ ودعك من المثقفة فأنت لن تأكل أطراف الحديث إذا جعت. يا والله ما غلطوا أخاوتي، تحية كرش. وين راه أستاذ الجغرافيا اللي قالنا باللي مناخ الجزائر بارد شتاء وحار وجاف صيفا؟ عنده الحق، هو حار وجاف صيفا ماهوش بارد. أسوأ حارس ممكن فات على تاريخ الجزائر هو هذا زيدان، اسم باباه يخدم عليها، على بها راه يطلي يلعب، لا هو حارس له علاقة. نجو لهنا قال لك سنذوب بعد قليل، normalement رانا ذبنا وصايم السخانة هذه جهنم. البارح صبيت شوية مطر بصح مش لحاجة، ثم حبست. هنا قال لك يعوم في بلايص في البحر يعرفهم غير هو، صح تلقاه عايش في البحر بنادم كيما هذا. هذه حالتنا احنا والأردن، خنقتنا في الشوط الأول عاودنا خنقناها في الشوط الثاني. Listen to the sound of my voice. You will drive faster. Funny thing about luck, not all of it's good. Stick and rudder. Running flat out. Wake up! Siesta's over. Those turns. Is this thing in the manual? Ah, the pressure! Can you feel it? New rumble with wings. Yeah, go get you some. You are kicking serious tailpipe. الصورة هذه قال لك وضع رياض محرز في مباراة اليوم، صح محرز البارح والله غير تحسه cute، ما يتحرك ما يجري ما يدير حتى geste. في الصورة هذه قال لك وأنا نتفرج على دارنا وهما يحوسوا على حاجة أنا رميتها أصلا. خبيث، تلعبها ما على بالك بوالو. هذه الصورة للطفلة الفنيانة. المهم ما تجيش ترجع تهز الدنيا كل مع بعضها، ومن بعد كي تتقلب ولا طيح لها تقول لك عينوني. وفي الأخير وصلنا لنهاية الفيديو خاوتي، نتمنى أنه يعجبكم. مرة ثانية اسمحوا لي اللي طولت عليكم، وبلا ما نوصيكم اتهلاو بال j'aime الاعجاب، راكم ما راح تخسروا والو كي ديروا اعجاب. المهم بلا ما نوصيكم، هيا اتهلاو في رواحكم، سلام.